ما يمكنش. ملي كيبغي بنادم يهضر في واحد يدخل راسو في واحد الموضوع ويعطي الراي ديالو، حيت انا ديما كنشوف مايا كاين شي واحد وقع له مشكل كتدخل راسها، كتفهم في المشاكل ديما يعني. الزوجيه، كتفهم في الامومه، كتفهم في المشاكل ديال الصحيه، كتفهم في المشاكل، فين فهمتي؟ ال preuve؟ فين ال preuve؟ montre-moi، montre-moi toi. انت عطيني un exemple toi-même، tu l'as pas. Bonsoir ma Parce que elle, c'est chérie. un très mauvais exemple. C'est ce que je veux dire. خلوني نقول نهضر بالفرنسي. هضري اللي بغيتي حبيبي حبيبي. قلت لكم C'est bonsoir pas ma vrai, Chatri, chérie. c'est pas vrai. ما Bonsoir, ma فهمتونيش. belle. Bonsoir madame. هناك في شوفوا راني مالك والفرنسي. شوفي دابا راني خليني بديت كنطقها مزيان. واضح. واش سمعتي هادشي مالك اللي واقع؟ تفرجتي شويه؟ ياش واقع؟ القصة مسكين مايا كتضرب فيها وما عرفتش شنو قالت exactement، mais انا لا اللي لا، تفرجت. قلت لك كدابه، قلت لك كدابه، كتكذب، حيت عندها الناس كيستلوها الفلوس كدير واش impossible، impossible. مرة مسكينه تخرج، حنا في المغرب تخرج تهضر بحال هكا، impossible. الو. با la tête. بنات، خليكم معايا s'il vous plaît. تفضل، السلام ألو. عليكم، السلام عليكم، oui. oui اخت دنيا، وهذا يعطيك الخلاصة اللي ما قدرش يعطوك بزاف ديال الناس. اختي دنيا، دابا المشكل ديال مايا شنو هو؟ مايا شفت بان الاخت لبنى طلعت الميريكان، ومنين شفتها طلعت الميريكان elle avait peur de lui prendre la vedette. اشنو قالت لهم هي؟ مواضيع جميلة ومن بينهم هذا هذا الموضوع. الموضوع ماشي انا اللي طرحه، راه ما طرح الموضوع، راه كاين لا. موضوع اللي داير ضجه في les réseaux sociaux، اللي هو الموضوع ما بين مايا دبيش الراقصه وما بين لبنى جباري اللي هي influenceuse معروفة عبر. عندك صداع محمد خويا، عندك صداع بزاف. بلاتي ما اختي. عرفتش واش انت في الزنقة ولا عرفت. لا بلاتي نتبعك دابا. donc هذا أختي، الموضوع ماشي انا اللي الموضوع ديال اصدار الاحكام المسبقه، ياك؟ اصدار الاحكام المسبقه، ياك اختي دنيا؟ صراحة ماشي هو هذا الموضوع ديالنا، بالحق داخل quand même في الموضوع ديالنا هو. انا الصراحة شنو هو الموضوع ديالي كان؟ شفت بان بعض الناس هنايا طلعوا يهضروا على هذا الموضوع، على واحد الانسانة واقع على مشكل في حياتها، غيطلعوا غياتاكيوها كيعرفوا الطرف الثاني. دابا قبل من هذا الشيء كاينه واحد الانسانة اللي هي معروفة في les réseaux sociaux اللي هي مايا، هضرات في الموضوع ديال هاد السيدة اللي مسكينه خوات قلبها وعاودات على واحد اتاكيها، وجاو وحدين اخرين غيجيو يساندوا هاد الانسانة غيكونوا في الجنب ديالها ويتعاونوا معاها. علاش؟ لان غتجي تطلع لهم ال live ولا غتجي تكون، فهمتي، حشومه. مسكين ديك البنت المسكينة اللي وقع لها، اللي خص بالعكس خصنا نساندوا البنت الاولى، ماشي لان البنت اللي وقع لها المشكل. خص شوف دائما حنا المؤمنين باش معروفين حنا المؤمنين اختي دنيا، حنا المؤمنين تنعاونوا بعضياتنا، نتضامن، والطرف ضعيف تنساندوه، تنتضامنوا بعضياتنا اختي دنيا. فديك البنت داكشي اللي وقع لها المشاكل خصنا نتضامنوا معاها، خصنا نسمعوا لها، خصنا نشدوا لها حقها، خصنا نعاونوها، ماشي ناتاكيوها كما قلتي ونهاجموها. كناكلوش باش مابقاش كناكلو. ماشي انا ما شفتش الناس هاجموها، mais انا ما عجبنيش ديك شكون اللي خلاك انك الخروج. تساندي؟ شكون اللي مايا، الخروج ديال هو مايا. خروج خطير. لان مايا في اي مشكل كتدخل راسها، اي البوز مشكل كتلقاها خارجه كتهضر، البحث. كتعطي شوف. واحد النصائح اللي هما غلط من ما قلتيش الكلام اللي خصو يتقال اختي دنيا، تتقلب على ال buzz، ال buzz. اسمحوا لي عافاكم. هادي حنا عارفين. دنيا حبيبه. ويلو. فاك انا بقيت كنتسنى باش نهضر. oui. سيري bien sûr. السيدة. اسمح لي يا محمد خويا، parce que لبنى كانت قبل منك، خليها غير تكمل لها. مرحبا. اسمح لي محمد، اسمح لي، اسمح لي يا سيدي، اسمح لي. تفضلي تفضلي لبنى. دنيا، merci beaucoup على انت اصلا ديما ديما انا عارفه عليك من زمان، انت ديما تبارك الله عليك، ما شاء الله عليك، خليك وليداتك. انا بغيت غنفهم، بغيت غنعرف. بعدا اول حاجة لبنى قبل ما تبداي، واش انت تفرجتي في ديك الشيء؟ شفتو. عاودي لي en bref، فهمتي، plus ou moins، حيت انا ما تفرجتش غير شفتي غير شوية وشفت واحد la vidéo اللي انا شفت لبنى هي قصعه. هي قطعت لي قلبي. انا كيوقع شفت ديك la vidéo، mais من بعد شنو وقع مع مايا؟ ولا ومايا، مايا toujours c'est comme ça، ديما زعما انايا انا من الجهة الاخرى ديما انا هكا، خالف تعرف. مايا لا هادي مايا ماشي كنعرفها انا، مايا كنعرفها، فهمتي؟ Je connais que les gens qui sont travaillés avec elle. Tu sais qu'avant je fais avant. دابا الحمد لله. Dans le même milieu qu'elle، انت وياها في نفس الميدان، c'est vrai. هذا عقلت عليك دابا لبنى، انت وياها في نفس الميدان، يعني sûrement كنتي كتعرفيها في المغرب. كنعرفها bien sûr. Bon، les gens اللي خدموا معاها كلشي كيعاودوا، انا ما خدمتش معاها، ولكن كلشي كيعاودوا عليها كيفاش حرام عليها. علاش اختي؟ واش الام اللي تسمح في بناتها وعايشة بعاد عليهم ما تشوفهمش سنين، يعني راه انسانه déjà قاصحة وقلب، انا نقدر نقولها بحال هكا، قلبها ميت. بالنسبة لي انا Tout à fait. بالنسبة لي قلبها ميت. ما عندكش الحق انت تهضري كاع بعدا على المراة، تهضرش على ام، ما تهضرش على المراة، ما تهضرش على الام، ما عندكش الحق. قلبها قاصح، elle est mauvaise pour moi. واش انت تقدري تسمحي فولاتك اختي دنيا شهر؟ ما يمكنش، impossible. وين عمرني صار فيهم حتى week-end. المهم باش ما غندخلوش في هذا الموضوع هذا، غنبقاو في الموضوع هذا واحد. ديال الموضوع ديال البنت. الانسان اللي كيبغي par je sais pas par، تقدر تكون la peur لينا، la peur l'entourage ديالنا، la peur لوليداتنا، la peur. شوفي. كل واحد عنده شي حاجة مخبيها لداخل فيه. شوفي شنو وقع ديكشي في ميريكان، ديكشي ديال ابشتاين. شنو داروا؟ قالوا داروا بعدا كاينه، داروا الاولى بان يعني كل واحد يقدر يقول في الانترنت شنو وقع له وكل شيء، ياك؟ دابا dernièrement هذوك الناس اللي كانوا ضحايا واللي هما كانوا تاهما في ذاك السن، مثلا 17، 16، 13، هذا كيتعتبروا اطفال. راك انت طفل، فهمتي؟ عندهم الحق كيهضروا. في المغرب اختي ما كايناش ديك، شوفي، في اوروبا عندنا les moyens وعندنا la possibilité وعندنا هنايا des coachs وعندنا الناس اللي coacher، يكون عندك les assistantes اللي يوقفوا معاك، وما كتقدريش من بعد شي حوايج ما كتقدريش. لا عساك في المغرب اللي ما كاين حتى شي حاجة من هذا الشيء. وفهمتي، وكينوضوا واحد اخرين اللي كيهضروا بالنسبيه وكيهضروا وكينوضوا كيضربوا في هادوك. معليش درتي غلط، نعيط لك الا عندي النمرة ديالك، شوفي هذا واش هادشي راه هادشي ماشي نوض انا تصدمت، رجعي لي ديالي، ما هذا je sais pas، ولكن. انا j'ai pas encore compris هاد l'histoire هادي. يلاه شفتها في les commentaires، j'ai pas encore compris هاد l'histoire ديال رجعي ليا ما ترجعي ليا. القصة كانت فين؟ ما عرفتش، الله اعلم. Non j'ai pas، انا c'est pour ça قلت البنات s'il vous plaît شي وحده فيكم غير طلعت تشرح ليا en bref هكا vite fait. بغيت غير واحد الحاجة وحده تفكرتها، كنت باغا نقول لك على الدين، بان حنا المشكل ديالنا الدين كيقول لك الا ذنبتي سكت، ستر، ما تقولش، OK؟ هذيك حاجه، non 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 non، هذيك ماشي الا ذنبتي، non non. ما تطور من النفس ديالك. ما فهمتيش. OK، ولكن تستري الا درتي انت الذنب بيديك برجليك، ولكن الا non non، ما دوزيش مغالطه واختي، ما دوزيش مغالطه. الدين ديالنا ما كيقولكش الا وقعت لك شي حاجة تستري، كيقول لك الا كنتي فيك شي بليه. درتي الذنوب ما خصكش تقولهم. Non non، ماشي بحال هكا، non non، ماشي قال لك الا ديري الذنوب ما خصكش تقولهم. الا كديري شي ذنب ولا كديري شي حاجة ستري راسك، يعني ما تفضحيش راسك، فهمتي؟ ستري راسك، فهمتي؟ يعني الناس كيدخلوا فيها حتى ما خصكم تفهم ان راه الدين ديالنا بزاف اللي فهم. دابا انت فهمتي واحد le verset، فهمتيه بواحد الطريقه، قلتي كنديروا شي حاجة لا ما خصناش نفضحوه. Non، الدين ديالنا كيقول لك زعما اذا ابتليتم، شكون اللي كيهضر؟ لا، انا راه بغيت نكمل. السلام عليكم بغيت نقول لك دنيا، الا الدين كيقول لك تستروا راسكم ما تهضروش، فهمتي؟ يعني déjà حنايا عيب علينا نهضروا، فهمتي؟ حيت الا مثلا numéro التليفون، y a un autre numéro التليفون، فهمتي؟ وكانوا ناس واحد اخرين مسؤولين علينا. Numéro اللي فيا numéro التليفون. تهضري يقول لك سكتي، تستري على ديك الشيء هذا، خصك تستري. يعني ما كايناش الفرصة فاش الانسان يهضر مع عائلته. لا، مزيان الانسان يستر، ياك؟ ولكن هي ما دارت حتى شي حاجة باش تستر. فهمتي؟ يعني هنا voilà، هي راه ما دارتش شي ذنب. voilà، هادشي اللي بغيت نفهمك. يعني حنا كيقول لك اذا ابتليتم فاستتروا، يعني لا عندك شي بليه، لا كدير شي حاجة خايبه، ستري راسك، ماشي تخرجها للعالم. اما لو وقعت لك شي حاجة بحال اللي وقعت دابا لبنى، لا، علاش غتسترها؟ بالعكس، خاصها تدوي، خاصها تخرج، خاصها تهضر، لان لما هضراتش داكشي غيبقى لداخل ديالها وغيأثر عليها وغيخرج حوايج اخرين فيها. راه justement راه حنا المجتمع ديالنا اللي كيقول لك سكتي، لا ما تقوليش، ما تعاوديش، ما تهضريش. انا هادشي اللي بغيت نقول لك، يعني الدين، يعني ماشي الدين ديالنا، المجتمع ديالنا. باش يعني مثلا ما نقدروش نهضروا على شي حوايج، les choses، ماشي الدين، المجتمع. شي حوايج ما يعني مثلا غتنوضي غتهضري على شي حاجه، مثلا شي حاجة في المجتمع اللي عندها شي سبب. لان نقول لك واحد الحاجه، يعني في العلم البيداغوجيا وعلم النفس، اي حاجة الانسان كيديرها كيكون عندها واحد السبب، والاغلبيه كيكون داك السبب في الطفوله. يعني مثلا نعطيك مثال، هذوك مثلا اللي كيشربوا ولا اللي كيكملوا، فهمتي، في المغرب وداك الشيء كيبقاو يعيروهم. علاش؟ هادو ما كيشوفوش داك الانسان ما جاش علاش وصل داك الشيء. هذا هو المشكل ديالنا، كيقول لك ستر. يعني الا بقينا كنسكتوا ما غاديش نقدروا نحلوا المشكل، ديما نسكت سكت سكت، كيمشي لك الصوت. الاسلام ما كيحرمش انك تهضر على شي حاجة درتيها وما كانتش مزيانه وتعلمتي بانك ما ديرهاش، فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نقول لك. والناس كيغلطوا ملي كتجي تهضر. ملي كنهضر ما كتسمعينيش. واش تقدري تجي تطلعي معنا في ال live؟ لا لا، ما نقدرش، سمحي لي والله. OK، non. لان انا بغيت غير نقول غير هاد المعلومات، فهمتي، وصافي. انا غير على ال trauma. خاصنا نستروها كازا، نسترو لا كانت شي حاجة حنا كنديروها، ماشي شي حاجة وقعت يعني السيدة عندها trauma، يعني خليوها تعالج. حيت انا سمعت شي وحدين كيقول لك لا، ملي هضرات خصها دير des programmes وخصها اذا دايرة باغا دير فلوس. كيفاش خصها دير des programmes؟ دير فلوس ومن بعد يمكن ما تعريش راه نايتو، يمكن تارت واحد الحاجة في المجتمع، يعني في حدا الناس باش يهضروا عليها، تارت واحد الموضوع يقدروا الناس يبقاو يهضروا عليه. وراه شي واحد السيدة كانت هضرات هي معلمه وديك الشيء، قالت بان خص يديروا الناس des groupes هكا ويهضروا. العائلة كيقول لك هي اللي دارت، هي ما هي لبسات، هي تعرات. شوفي، اول حاجة في المجتمع ديالنا عائلتك ما كنهضر ما كتسمعنيش، كيخلط. منين كنهضر ما كتسمعينيش، يمكن ياك خصني حتى تنحيد الصوت من ال baffle عاد كتسمعيني. سمعت انا، سمحي لي، هذه المعلومات اللي بغيت نقول بان يعني trauma راه déjà صدمه، و déjà حتى الا كانت مثلا كتبين راسها من بعد مزيانه وظريفه، راه pour plaire à sa famille et tout، فهمتي، راه واحد داكشي c'est compliqué le trauma. و déjà في ال trauma كاين، يعني كاين alpha و thêta. Thêta هو le prédateur، وال alpha هي الضحيه. ملي كتكون ضحية كتعلمي شي حوايج من ال prédateur، كتعلمي السلوك ديالو indirectement، فهمتي؟ يعني الانسان باش تلومو وتقول له لا OK انت تغتصبتي، ولكن من بعد وليتي كت manipuler الناس وكدير وكدير، y a des choses que les gens font après comme programme de suivi d'adaptation، فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نقول. وهادوك الناس اللي كينوضوا حيت هي كان عندها un programme d'adaptation pour survivre، ال stratégie هذيك، les stratégies كيكونوا كلهم ما مزيانينش كلهم pour survivre، فهمتي؟ La bonne stratégie هي انك تعترف وتهضر، تمشي عند thérapeute وتعالج، وان العائلة تبعد من ذاك الانسان وتشوف بانه هو كتبقى معيوره اختي سامية في المجتمع ديالنا، في المجتمع ديالنا. اما normalement في الواقع الا كان الانسان كيخمم وكيخدم عقله، انسان اللي هو شوية ما خصهاش تكون معيوره، لان مسكينه الانسان اللي ما justement المجتمع ديالنا صعيب. فهمتي؟ كاين بزاف وكيقول لك سكتوا، لا ما تهضروش. المشكله ماشي غير المجتمع ديالنا، المشكلة فين كاين؟ وكتبدا من عائلتك هي الاولى. كتجي كيفاش غنقولها بعدا للعائله؟ كيفاش غنقولها؟ غتقوليها لامك، كتقول راه شحال من بنت مسكينه كتوصل بلا ما نقول ديك الكلمة حيت كيضرب. او الا مشيتي عند شي حد مدين كيقول لك صافي نسترو هذا وهذاك دار ذنب وصافي. انا عمرني اختي سمعت شي واحد من ناحية الدين قال شي واحد استر راسو في شي قضية بحال هكا. اللي كيقول الدين المجتمع كيقول الدين غلط. شي الدين الا جيتي تتبعي ليه، حرام غيبه، حرام نميمه، ما تهضريش بنادم وما تهضريش في العرض ديالو. هذا هو الدين الحقيقي. الدين بعيد. دابا المشكلة دابا شي بغيت نقول لك. كيتخباو مورا الدين. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لك. Non non، الدين كيتخباو بعيد مورا ومتبرأ الدين، من هذا الشيء وهذا اختي هو العزيزة. المشكلة. MTL. فهمتي؟ الدين ديالنا اختي متبرأ من هذا الشيء هذا وبعيد على هذا الشيء هذا. خلينا بعاد اختي على الدين باش ما ندخلوش في موضوع اللي هو بعيد علينا. فهمتي؟ يعني ما انا نهضروش في انا مواضيع سامعه اللي هما الناس بعاد كيقولوا علينا. لا وغيهضروا فينا الناس وهذا وربي قال ستر وهذا ماشي ربي قال. مروان هما حط نمره. كيقولوا. مروان، البنات اللي بغات تطلع هنا فهمتي؟ تطلع، اللي بغات اللي ما تقدرش راه كاين numéro التليفون لا بغيتو تعيطوا بحال السيدة اللي ما بغاش يطلع في التيك توك. انا باش ما حتى شي حد ما عيط ليك وحتى شي حد ما هضر. مرحبا، انه ماشي وقلت مشكل، النمرة بيد اصلا ما ما كايناش، ما عيط كتحطش النمرة نقول بزاف، هذه ما المعلومة حاطاش ديال النمرة. الحكومة واللي بغى يبحث لا يبحث، معلومة، واللي المعلومة بغى زوينة يبحث وانا je مساء suis النور. هو الثغرة. مساء النور. المعلومة زوينة و je suis، مساء النور، واحد الدقيقة اخويا محمد. مرحبا. Je suis tout à fait d'accord معاك اختي العزيزه، كلامك كله على صواب، وكاين بزاف الناس ما عندهمش هاد المعلومات فعلا، وخاص الناس تبدا تقلب قبل ما تهضر. والانسان اصلا لا جينا نهضروا كما قلتي، لا من ناحية الدين ولا من ناحية يعني حتى الانسانيه، الانسان ما يحكمش، الانسان ما يحكمش، وما نحكموش على حتى شي واحد، وما نقولوا حتى شي حاجة بحق شي حد تنعرفوا vraiment القصة شنو هي، ماشي نسمعوا من فلانه ولا من فرتلان ولا من فلان ولا فرتلان، فلانه راه دايرة، فلانه فاعله، فلانه، ونجيو نبقاو انت راه كي دايرة وفاعله. شتي بعينك؟ شتي شي حاجة بعينك؟ ما شتيش. Donc علاش لويزا الزين؟ حنا ديما هاد القضيه، انا هادشي كنعيشو بزاف، فلان فلان دار عليا live، فلانه دارت عليا live، قالوا هادي وهادي، كيجيو يعاودوها ليا في اللايفات، كنبقى نضحك، كنقول vraiment الناس عندهم عقلية zéro عقل. انا كنسمع هذه المشاكل باش نفهم، باش نعرف كيفاش من بعد كيفاش انا نقدر نعاون الناس، وكيفاش يعني انا تعلمت هادشي بالالمانيه وكنحاول دابا نتعلمو بالعربيه، داكشي باش اي حاجه. انا كنت داكشي ملي كان وقع داكشي ما ديك الصدمة وداكشي، كنت طلعت عند واحد الاخ سعد، كنت هضرت عنده، كنت شرحت على هادشي، هاد ال procès ديال الصدمه، هادشي ديال ال trauma، بان حيت il y a une façon de voir، il y a une façon de parler، il y a une façon de respirer، فهمتي؟ وانا فهمتي هادشي كيضرني في قلبي ملي كنشوف هادشي، وكنقول كيفاش الناس هكذا كيهضروا هما ما دارينش une formation. انا اللي يلاه بديت formation وما نقدرش نهضر، فهمتي؟ يعني vraiment، وداكشي باش انا هضرت من هذا المنطلق بانه ما تعطيوش des trucs يعني انا شوفي، باش نعطيو، حيت كاين بزاف الناس كيصونيو، باش نعطيو فرصة لواحد اخر au même temps. اختي العزيزه. مساء النور. بلاتي اخويا، بلاتي محمد، واحد الدقيقة الله يعطيك الستر. Au même temps اختي العزيزه، اللي بغيت انا دابا نفهم القصة مزيان، بغيت نعرف الاخت بعدا مايا شنو قالت exactement، حيت باقا ما سمعتش ليها. سمعت، شفتي شي حاجة قليله، سمعت justement القضية ديال ال compte ما ال compte، بغيت نفهم، انا بغيت غير نفهم القصة مزيان باش نقدر. يعني علميا ونفسيا، فهمتي؟ حيت هذا هو المهم، فهمتي؟ داكشي الاخر واخا كاع تكون كدير شي حوايج خايبين راه c'est des programmes de survie، فهمتي؟ يعني هادشي الانسان يعني ما كنعرف عليها حتى شي حاجة الصراحه. هادشي اللي كاين، وبسلامة اختي. شكرا، بارك الله فيك، merci beaucoup اختي العزيزه، ومرحبا بك ومرحبا بك معنا في اي وقت، شكرا بزاف، بارك الله فيك. Donc بعدا نسمعوا الاخ محمد، ما عرفتش واش عنده ما يقول في هذه القصه. مساء الخير اختي دنيا، وانا بعدا تحية خاصة ليك وتحية عامة للبنات اللي كاينين في ال guest. وكلمه حق، انا نقول لك واحد الكلمة حق، هذا ال live ديالك هو live توعوي اكثر، ما عندنا فيه حتى حاجة ديال التفاهه، هو live يستافد، هو اسري تستافد منه الاسره. هو الصراحة انا عندي تلقى من كل شيء، مرات تلقى التفاهه، مرات تلقى اليوم انا هذا الموضوع ضرني في خاطري. انا غادي ندخل في الموضوع، غير بلاتي بغيت ندير واحد التقديم، بغيت ندير واحد التقديم، وبغيت نقول واحد، ندير تحيه، وبغيت نقول كلمة حق فيك اختي دنيا، رغم انك ما رديتيليش. انا شحال هادي متبعك وما تنطلعش، ولكن اليوم قررت نطلع ناخذ المبادره، واخا ما رديتينيش l'abonné، تنتمنى انك تردي لي في القريب العاجل. اختي دنيا تطرحي.